السلام عليكم، شلونكم، شخباركم؟ وياكم ملك ماينكرافت في مقطع جديد واللي هو مقطع افضل شادرات لماينكرافت الجوال. وبالمناسبة شكرا على دعمكم الاسطوري على اخر مقطع، حرفيا وصل 100 like في اقل من 24 ساعة. ومن شان شادرات اليوم حتكون شادرات اسطورية، حتغير شكل ماينكرافت وتخليه واقعي واسطوري. وبلا ما اطول عليكم يلا نبدأ. وعشان ال shader الأول فهو ال shader الأسطوري المعروف الذي لا يعرف، Solar Shader. وهذا ال shader يقولون هو أفضل shader موجود على الجوال، وأنا ما أعتقد هذا الشيء. وإذا كنت أنت كمان تظن هذا الشيء فراح تنصدم من الشادرات الجاية. على أي حال هذا الشكل في النهار، وهذا شكل موية مرة واقعي وأسطوري، وهذا شكل كهوف الأورا تضوي، وهذا شكل الليل. وهذا شكل المطر. وهذا كان ال shader باختصار، ويلا بينا على ال shader اللي بعده. وعشان ال shader الثاني فهو shader رعب، هو نفسه اللي استعملته في مقطع تجربة مرعبة في ماينكرافت الجوال مع mod Dwellers. هذا ال shader يخلي حرفيا ماينكرافت مرة مرعبة. على أي حال هذا شكل ال shader في النهار، وهذا الشكل في الليل، وهذا الشكل الكهف، وهذا شكل الموية، وفي كمان حركة أنه الأوراق تتحرك. وهذا شكل المطر. وهذا كان ال shader باختصار. يلا بينا على ال shader اللي بعده. والحين مع أفضل shader لقيته الجوال، وهو shader Neo X Dragon. هذا ال shader حرفيا أسطوري ومتكامل من كل النواحي. مثلا هذا الشكل في النهار، وهذا شكل الموية، وهذا شكل الليل، شوفوا السماء شكلها مرة أسطوري. وهذا شكل المطر. وأحلى شي فيه هو ال End. شوفوا لي بس شكل بوابة ال End الجديد، وبعد ما تخش فيها راح تشوف ذا المنظر الأسطوري. حرفيا ال End تغير بالكامل، صار مرة أسطوري. هذا شكل السما حق ال End، وشكل البلوكات حتى هو تغير. وأفضل شي التنين نفسه شكله صار أسطوري. وفي عدة الشغلات ثانية في ال mod راح أخليكم تستكشفونها بأنفسكم. وهذه كانت كل شادرات مقطعنا اليوم، فإذا عجبك المقطع لا تنسى ال like والاشتراك. وهذا كان كل شي، ومع السلامة.